تعمل ايه يا ابو ما كل؟ راسك احسن؟ قلت لك اختراع جميلة. ايه ده؟ البزبزة. ايه؟ عشان النبة تدفع ما تبصش عليك وما تخافش منه. ما احنا قاعدين لوحدينا هتقلح. شكلك شيك. ماشي. اوعى يا زف. استنى يا بابا. اوعى بس يا بابا. بس استنى يا بابا ها. بس اوعى بقى يا بابا. ثانية واحدة بس. رايح فين؟ كلنا حلوين.